يا اخوان فوالا، السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد من سلسله ديال الفيديوهات ديال الموديل ديال الاوتوماتيك. كما قلت لكم في الفيديو السابق غادي نطرحوا دابا الدوزيام تيب ديال لي كوريكسيون ا غوتار دو فاز. مزيان، بالنسبه لهاد الكوريكسيون لاش جاي، علاش كنديروه، لاش كما عرفنا بلي لافونس دو فاز كنديروه علاش؟ باش نديرو الاوغمونطاسيون ديال لا ستابيليتي، باش يكون السيستيم ديالنا بلو ستابل. كنخدمو، غادي نقولها لكم، كنخدمو بزاف على لا مارش دو فاز، كنخدمو على لا مارش ديال لا مارش دو فاز. كل ما كانت لا مارش دو فاز اوغمونط، كل ما كان السيستيم ديالنا بلو ستابل. هادشي اللي كاين، كان اوغمونطيو لا مارش دو فاز. مزيان، بالنسبه للدوزيام ديال لي كوريكسيون ديال الغوطا دو فاز كنهتمو بلا بريسيزيون. ملي كنهضروا على لا بريسيزيون، علاش كنهضروا على لي زيرور كنحاولوا نحيدوا ليرور، ولا كنقلصوا من النسبه ديال ليرور. كانت ليرور ديال بزاف كنركزوا على ليرور دو بوزيسيون، في غوطا دو فاز. مزيان، دونك شنو كنعرفوا؟ غوطا دو فاز كي انسيستي بور augmenter la précision ديال واحد السيستيم، اي كنديمينيو ليرور، كنديمينيو حتى كيوصل للصفر. سواء كان ليرور ديال بوزيسيون بالضبط كنركزوا على ليرور دو بوزيسيون، سواء كان ليرور دو بوزيسيون 20% كنحاولوا نقلصوا حتى يولي 2% ولا 5% ولا 1%، تقريبا يكون قريب من 0%. هذا هو الهدف ديال هاد الكوريكسيون ديال الغوطار دو فاز. الوغ شنو استفدنا؟ بلي الغوطار دو فاز كي انسيستي بور augmenter ولا بور اميليوري لا بريسيزيون ديال السيستيم ديالنا. كيفاش؟ من خلال ديميني لا بورسونتاج ديال ليرور ديالنا. ليرور ديالنا خاص نديمينيو مزيان باش يكون قريب لصفر، باش ما يبقاش عندنا السيستيم ديالنا ما فيه حتى شي ايرور. اش من ايرور بالضبط؟ سطروا عليه ليرور ديال بوزيسيون ايبسيلون دو بي. مزيان، الوغ دائما انا كنحاول نعطيكم داكشي اللي غادي تحتاجوا، ليسونسيال اللي غادي نخدموا عليهم في التمارين، ولا غادي تلقاوهم دي زيكزام، ولا غادي تلقاوهم دي بروبليم في الاوتوماتيك. داكشي علاش انا كنانسيستي. مزيان، اول حاجه هذه ما غاديش نحيدها لكم عاوتاني الطبيب، ليكواسيون ديالو خاصكم تبداو تعرفوا كيفاش غادي تلقاوها. هاد ليكواسيون خاصكم تعرفوا كيفاش تلقاوها. مزيان، المهم شوف، حتى الاخر ديال الفيديو ان شاء الله غادي نوري لكم الطريقه، سواء غادي تحفظوا هذه طبطوا لي هذه، ولا سواء غادي تضبطوا لي الاولى ديال، اما تضبطوا لي ليكواسيون ديال لا كوريكسيون ا غوطار دو فاز ولا ديال افونس دو فاز. كاينه واحد لا غولاسيون اونتر لي دو، الا ضبطتي وحده غادي تخرج الاخرى. هادشي اللي كاين. مزيان، حتى الاخر ديال الفيديو غادي نوريها لكم. مازال اول حاجه خاصكم تضبطوا هاد لا غولاسيون، تلقاو كتحطوها فيها جوج ديال لي فاريابل، بحال لافونس دو فاز حتى الغوطا دو فاز، فيها الفاريابل ديال ا وفيها الفاريابل ديال تي. ا تي، هادشي اللي فيها صافي، هادشي اللي فيها او تي. دونك باش نلقاو ا، مازال اول حاجه في السيستيم ديالك، توت لي سيستيم اللي كتعاني من ليرور اللي فيها واحد البريسيزيون ميته، ما كاينش حتى شي بريسيزيون، اي النسبه ديال ليرور بوزيسيون تري اوغمون تري زيلفي، اشنو كنديرو؟ دائما راه كتعطي لك ليرور ديالك. شوف اي انونسي ديال التمارين، غير النظره ديالك تعطي لك ليرور في لينونسي ديال التمرين، عارف بلي انت غادي دير الكوريكسيون ديال شنو؟ غوطار دو فاز. تعطي لك لا مارش دو فاز، انسيستي على لا مارش دو فاز، كيقول لك بغيتو تجي نوصل لهاد لا مارش دو فاز، عارف بلي هو غادي دير لا كوريكسيون ديال افونس دو فاز. فهاد لوكا ملي كتعطي لك في لينونسي ديال التمرين ليرور، خصوصا ليرور دو بوزيسيون، عارف بلي انت غادي دير الكوريكسيون غوطار دو فاز. مزيان، اول حاجه في لينونسي ديال التمرين راه كتعطي لك هذاك ليرور ديال السيستيم ديالك، الوغ ليرور ديال السيستيم ديالك كتحطو هكا يساوي واحد على واحد بليس كا بريم. هاد كا بريم شنو هو؟ هاد لا غولاسيون تري امبورطون، بحيث هاد كا بريم هو اللي غادي يعاونك باش تلقى ا. هاد واحد كا بريم هذا هو كيكون مجهول، هذا راه كيكون مجهول ياك، ولكن ملي كتعطى لك ايبسيلون دو بي كتخرج لك هاد كا بريم. مزيان، وهاد كا بريم عاوتاني تساوي، شتو هذا شنو كترمز؟ هذه راه كترمز لا فونكسيون ديال الكوريكسيون اللي كدير ليها انت الكوريكسيون، هذه اللي انت بغيتي توصل ليها. مازال جي ديال سي دو بي ديال زيرو تساوي كا بريم، ومن هذه كنلقاو حيت شنو كنديرو ملي كتعطي لك واحد لا فونكسيون كيلكون جي دو بي ايكال كا ولا 10، نعطي وحده
ما تكونش فيها هكا تساوي 10 على بي بلس 1. هاد لا فونكسيون دو ترونسفير مزيان. هادي لا فونكسيون دو ترونسفير انا بغيت ندير لها لا كوريكسيون اغوطا دو فات. اش كندير؟ كناخذ باش ندير لها الكوريكسيون باش نحصلوا على هادي ايكالا كومبي هادي في هادي مزيان. كنحط البرودوي ديالهم وكنجيب بلاصه بي كنعوضها بصفر. الا عوضت هنا بصفر وعوضت هنا بصفر هادشي كيمشي هادشي كيمشي كيبقى لك على واحد. كيبقى لك مضروب في هادي عاوتاني هادي الا عوضتها بصفر اش كيمشي كيبقى لك 10. دونك 10 ايكالا كا بريم. او كا بريم راه معروفه دونك يمكن لك تخرج هذه هي الطريقه. هذه هي هكا الطريقه باش كنخدموا. شوف انت غادي تقول لي وكيفاش انا مازال كاع ما لقيت هذا او بي غادي نعاودها هنا. لا شوف حيت بي هاد دي راه كتمشي حيت دائما ملاصقه مع بي. ملي كنعوض بي بصفر راه دي كتمشي كيبقى لك واحد الفاريان اللي هو كتلقى بهاد الطريقه. هاد الطريقه هي اللي كاينه في الغوطا دو فات باش نلقاو هادشي اللي كاين. دونك اول حاجه كتعطى لك لي رو بوزيسيون ايكال 1 على 1 بلس كابريم. مزيان من هنا كتخرج كابريم كتحط كابريم هنايا كتحسب هادي كتاخذ هاد ليكسبريسيون ديالها كتضربها على لا فونكسيون دو ترونسفير اللي تعطات لك ومن بعد كتعوض بي بصفر. دونك كتعوض هنا بصفر غتعوض هاد ليكواسيون بصفر. دونك دي كتمشي كتبقى لك مضروب واحد لوكان ستاتيك اللي كاين هنايا فهاد لا فونكسيون دو ترونسفير ديالك صافي كتلقى مزيان. هاد لقيناها خاصها دابا تي. دونك حيت سي دو بي فيها جوج ديال لي فاريبل فيها وفيها تي. كيفاش كنلقاو تي؟ هي قال لك لو شوا دو تي de manière à ce que 1 sur t soit très inférieur هي 1 sur t très inférieur à oméga c 0. par exemple هذه كناخذوها افتراضا دائما كناخذوها 10 سكوند دائما في الغوطار دو فاز اللي كناخذوها 10 سكوند. ولكن الفو فيت اتونسيون تكون هاد الكونديسيون الي سيفيزون. يكون هاد الكونديسيون سيفيزون. خاصك تلقى بلي حيت اشنو هو 1 سور تي وخدينا حنا تي ايكال 10. دونك 1 على 10 ايكال 0.1. خاص تلقى بلي 0.1 انفيريور بزاف صغير بزاف على اوميغا سي 0 اللي لقيتي اللي غادي تحسبها. هنا تقدر في لينونسي ديال التمرين يقول لك حسب لي اوميغا سي 0. خاص هذيك اوميغا سي 0 تلقاها سيبيريور بزاف تري سيبيريور على 0.1. فهاد لوكا كناخذو تي تساوي 10 سكوند. ودائما غادي تلقى اوميغا سي 0 بالنسبه للوكا ديال الغوطا دو فاز الكوريكسيون غوطا دو فاز دائما غادي تلقى اوميغا سي 0 اللي تري انفيريور اللي بلو سوبيريور تري سوبيريور ا 1 سو تي اللي كيساوي 0.1. حيت دائما تي كناخذوها 10 سكوند. مزيان الاخوان كنتمنى بلي الشرح مزيان. ان شاء الله في هذا الفيديو اللي جاي غادي ندير واحد لابليكاسيون باش ترسخ لكم على الاقل لي غولاسيون كيفاش غادي نابليكيوهم. من بعد غادي نزيدوا واحد الاكزامبل كيف العاده دائما باش نخلطوا فيها بين ليرور وبين لا مارش دو فاز اكسيتيرا. المهم كاين واحد التمرين اللي هو زوين ان شاء الله نتعرفوا عليه من بعد الفيديو اللي غادي يجي ان شاء الله. الاخوان كنتمنى بلي فيتكم تستفدتوا على الاقل. هذه ما غاديش نحيدها لكم الطبيب. هاد الطريقه باش كنخرجوا بالنسبه لتي كناخذوها دائما 10 سكوند ولكن بشرط يكون 1 سور تي اللي تري انفيريور اوميغا سي 0 اللي كنحسبوها على ديال لا فونكسيون دو ترونسفير. هادشي اللي كاين بالنسبه لا كوريكسيون ديال الغوطا دو فاز. كنتمنى بلي شرحت لكم داكشي بطريقه بسيطه. كاين ثلاثه د الحوايج هذه وهذه بلا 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 ديال الاستاذ بلا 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 في الاخر ما كتستافد والو. اللهم هذه الله يعاون. انت سير ها ثلاثه ديال الغولاسيون خدم اي تمرين تحط لك ديال لو كوريكسيون غوطا دو فاز غادي تخدم كما بغا يكون غادي تخدموا بهذه الطريقه. او فينال ثلاثه ديال الحوايج كافيين بلا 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 ما عندنا ما نديرو به. حيت الاساس خاصنا ناخذوا بزاف ديال لي بروب اللي يكونوا قاصحين الطريقه اللي هي بسيطه. نديروا واحد لي فور يكون ضعيف بزاف واحد لي فور يكون ضعيف ولكن نحصلوا على واحد النتيجه تكون كبيره بزاف. ما نديروش واحد المجهود يكون كبير وما نتوصلوش حتى شي نتيجه اللي هي مهمه وزوينه ان شاء الله. هذا هو الاساس ديالنا اخوان. كنتمنى بلي فيتكم ولو بقليل ان شاء الله. تحياتي وما تخليو دير لي دائما دي لايكات الفيديو حيت هادشي راه كيعاوننا باش تستمر القناه حيت اي واحد كيدير روشيش في اليوتيوب بغينا الفيديوهات ديالنا تظهر بكل سرعه. وهادشي باش يظهر خاص تكون لي زابوني يكونوا كثار ولي كومونتير والتفاعل على الفيديو خاص يكون كبير باش دائما الفيديو يطلع. وهادشي راه كينفعنا وباش نستمروا ان شاء الله باش نقدموا لكم كل جديد ان شاء الله. اخوان تحياتي.